شوفوا شو مستر يا طلع هون رامي. يا لكن وصلنا على هذا المكان الرائع ال perfect المز، هو مو مز يعني بس يلا okay. فخلينا نشوف شو رح ناخذ من هون. خلينا، انا ما انا هي اول مرة بجي لهون، يعني اخواتي بيجوا لهون كثير بس هي اول مرة انا بجي، فخلينا نستكشفه معا. نسينا ناخذ العربانه معنا، بعدين نسيت اسلم عليكم، كيفكم شو اخباركم guys؟ هيك يعني حركات guys وما عرفتوا انتم، فهمتوا علي ما؟ بعدين ريحة شاورما انا كثير جعت، مع انه هلا اكلت بالبيت والله. يلا خلينا نبلش كمية العشوائيات. شوفوا كيف هي بداية المحل، في عندهم اكلات صينية مدري كورية، المهم يعني شغلات من عندهم من ثقافتهم. مع انه انا يعني مختمة ال K-drama تمام، بس ما عرفت هي الاكلة من اي بلد، بس يلا okay. وهون كمان في شغلات بدي شوي كنت اصور لكم اياهم، بس في عالم هنيك واقفين. ولنكون شو هذا؟ احا يعني اكيد اكيد في شيء هيك غريب عجيب عجيب امرهم. شوفوا هذا البوفيه عندهم، هون في بوفيات اكل، بيجوا بياخذوا من هون وبيقعدوا. عم يقول لي اخي انه في مكان هونيك بيقعدوا فيه هونيك. هلا هلا بنروح عليه بنشوف. شوفوا وين الكيك؟ ليش يعني هلا من شوي شفت كيك. تمام شوفوا هون في عندهم حلو، انا هذا ما بيعجبني. شوفوا عندهم، شوفوا في عالم هون عم يشتروا، شكلهم من اوكرانيا صح؟ من لهجتهم، من لهجتهم من لغتهم عم يحكوا اوكرانيا تقريبا. ففي عندهم هي، شوف هلا هي كانت عم تنزل اكل من عندهم من هنيك وتحط هون بالبوفيه هذا. اخي وقف التصوير عم يقول لي طلعي طلعي هون صوري هون، ما بعرف ليش ليش عم يقول لي صوري هون، بس انا عاجبني هذا، مع انه انا ما بحب السمك كثير، ما بحب الشغلات البحرية كثير، هدول الاكلات البحرية، بس اذا بدكم نجرب هدول الشغلات بنجربها سوا. okay؟ okay يلا خلينا نكمل. شوفي في عندهم كثير شغلات غريبة. شوفوا هاي الطفلة، hi تضحك بوجهي. المهم دائما الاطفال بيسلكوا لي، ما بعرف والله انا cute يعني، انا لطيفة، كائن لطيف مثلي مثلكم. تعالوا اورجيكم الكيك صحيح. اخي عم يقول لي هون في كيك، تعالوا اورجيكم اياه. في عندهم هذا الكيك كثير حلو، احلى من الكيك اللي عملته. انا رهيبة بالكيك، بس هن عاملينه احلى صراحة، نكون واقعيين يعني. شوفوا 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 هون. يلا خلينا نروح نستكشف سوا. شو هاد رامي؟ شو هاد؟ صح؟ بيشبه الكرسمة، ما بعرف. عندهم شغلات هيك يعني ما بعرف، نادرة كتير، ما بعرف شو هدول الشغلات. طلعوا هون، شو هاد؟ هدول خضروات مجففة صح؟ والله عالمهم عندهم كوكب لحالهم. ورجيني اياها. ايه هاي اللي بتفتحوها فيها شغلات، عندهم كمان منه. في عندهم شغلات يعني كثير هيك غريبة، ما بتلاقوها بغير محل. لا انا كيف بدي اعدي؟ لا رامي لا تمرق من هون، امرق من هون هذاك المكان. انا هون في عربانة فما بعرف كيف بدي اعدي، بس رح بعد لها اياها شوي. المهم في عندهم نودلز كثير، نودلز كثير كثير من كل الانواع والاشكال. شوفوا شوفوا في عندهم كثير نودلز، في عندهم كثير شيبس كمان من كل الانواع والاشكال. طلعوا هذا غريب. في عندهم ال Lay's، ال Lay's الخاص فيهم، يمكن صيني هذا المحل صح؟ شكله صيني يا جماعة، أنا هلأ ماني ما بعرف يعني، هو آسيوي تقريبا. المهم في عندهم هذا اللي بالجمبري مدري شو اسمه، أنا ما بعرف شو اسمه، بس انتم اكتبوا لي بالتعليقات. تمام. في عندهم هدول كل شيء هيك نادر. شو هاد؟ شوفوا هيك يعني، والله صراحة ما بيشاهي الشيبس اللي عندهم، ما بيشاهي. في عندهم بالمانجو، شوفوا هي شو كان اسمها، الفواكه المجففة. في عندهم بالمانجو، في عندهم بالأناناس، هاي الفاكهة اللي مدري شو اسمها، وهي اللي مدري شو اسمها. هذا بالفواكه يمكن كان الموز وهيك شغلات. شو هاي عم يورجيني يا اخي؟ ما بعرف شو هاد. مانجا. شو هاي مانجا عادي عادي. وينها؟ وين بدي احط رجع محلها؟ تعالوا شوفوا هدول الشغلات. لك انا اذا هذا القسم وقفت فيه يمكن 10 دقائق، هذاك لسه المحل كبير، امتى بدنا نخلص؟ امتى بدنا نطلع منه؟ شوفوا هاي، شوفوا هاي، انا ما بعرف عم اقول لكم شوفوا هدول لانه انا ما عم بعرف شو اسمائهم، يعني شغلات كثير غريبة انا ما بعرفها. شوفوا هداك، شو هدول الشغلات؟ رامي انت وين جايبني؟ المهم شوفوا هذا النودلز بكل اشكاله، noodles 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 noodles. لا هداك مو نودلز يعني، بس انه هون شوفوا النودلز هون. تعالوا نمرق من هون. في عندهم على فكرة أنا لاحظت إنه أنا قلت هلا بس دخلت كلهم رح يكونوا آسيويين ورح يكونوا يعني من هاي من مناطق آسيا وهيك، فلا في عالم، يعني في عالم وناس مثلنا مثلهم. شوفوا في عالم وناس مثلنا مثلهم، في أوكرانيين، شكله في عرب، شكله في من أفريقيا، عادي بيدخلوا لعندهم يتفرجوا، بيشتروا من عندهم كمان. فشوفوا انا اصلا اخي عم يقول لي انه نحن كنا بنجي نشتري من عندهم، يمكن بيشتروا الرز. رامي انتم كنتوا بتجوا بتشتروا الرز من عندهم صح؟ ايه الرز كانوا بيشتروا الرز من عندهم. شو كمان؟ وسمك. سمك شكله عندهم طيب، لانه انا اهلي يعني هيك كثير يعني كيف بدي اقول لكم انه كثير بيحبوا يختاروا الاحسن، فشكل السمك عندهم كثير طيب مشان هيك اختاروا. شو هاي ما احلاها، بس انا خجلانه اصورها، بس هي كثير حلوة صراحة يعني مزه والله. في عندهم هيك لحوم. انا اللحوم ما بشتهي عليها هون صراحة، لانه هن اللحوم عند مو انا اللي cute، البني ادم اللي cute اللي ما بشتهي على اللحوم، لا انا بشتهي على اللحوم ويمكن بفطر لحوم كمان، تمام؟ بس هن عندهم اللحمة يعني ما بتشتهوا عليها، ما بعرف ليش، يعني مو خيار اللي بشتهي عليه. بروح على المحلات العربية بشتهي. صحيح بدي اقول لكم روحوا ادخلوا على قناتي، في فيديو عن كيف نحن بنروح نشتري اللحمة هون، كيف بنختار اللحمة هون، وكيف يعني وين من وين بنشتريها. يعني نحن هذا خيارنا، يعني هو في محلات بس نحن بنروح على هذا المكان. فانتوا روحوا ادخلوا على قناتي ودوروا على هذا الفيديو وشوفوا انا وين نشتري اللحمة. انتوا روحوا هيك يعني شوي تعبوا حالكم شوي هيك صغيرة ودوروا، تمام؟ تمام. انا وين عم روح؟ في عندهم هون شغلات مثل هيك شغلات مجمدة، هدول العمال عم يشتغلوا هون طلعوا، وهدول الشغلات. في ريحة سمك هون، كثير ريحة سمك بالمحل. شوفوا في عندهم كثير شغلات غريبة، ما بعرف شو هاي، بس يلا okay. شوفوا هدول، شو هاد؟ بيض؟ شو هاد؟ انه هون في عندهم شغلات غريبة، في عندهم مثل البليلة هاي بتعرفوها انتم، بنعرفها يعني مبينة. هاي ما بعرف شو اسمها، وهاي ما بعرف. هدول الشغلات، شو هدول الشغلات؟ أمانة أمانة إذا بتعرفوا هدول الشغلات اكتبوا لي، لأنه أنا بدي أعرف شو هاي. عندي فوبيا من هيك قصص. ثلج. إيه بس إنه يعني عم عن هي يمكن فواكه صح؟ شكلها فواكه أو هيك شيء. سبحان الله الدنيا قد إيه غريبة، مع إنه عايشين معنا بنفس البلد، تمام؟ عايشين معنا بنفس البلد بس نحن ما بنعرف شو بيشتروا شو بياكلوا. نحن جارتنا على فكرة جارتنا صينية، يعني لا هو مو الحيط على الحيط، بس إنه جارتنا، لأنه نحن ما عندنا حيط على الحيط. والله شو هدول؟ يمكن هذا نودلز صح؟ ما بعرف، يمكن جبنة مشللة. جبنة شلل. شلل يلا. المهم هاي بيتزا، ما بعرف يمكن هاي صوص البيتزا، فكرتها بيتزا والله. انا قد ما شفت شغلات غريبة من اول ما دخلت على المحل، يعني ما بستغرب انه في عندهم شغلات هيك غريبة كثير. شو هدول؟ شغلات جاهزة، اكل جاهز يمكن بياخذوهم. هدول بيتعبوا كثير، يعني هدول بيرجعوا على البيت الموظفات تعبانات هلكانات ميتات من الجوع، بيسحبوا هيك من هاي بيروحوا بيحطوها مدري وين بالزيت بالمي اي يعني المهم هيك بالميكروويف وبيشتغلوا وبياكلوا خلص، ما صحتين وهنا، وبيحطوا راسهم بيناموا. الا انا امي بتفيق من الصبح بتقعد من الصبح وبتقعد تجهز الاكلة، لا ومرات تقعد قبل النهار كمان بتقعد تجهز الاكلة انه لا بكره بدنا نعمل اكل. يعني ثقافة شوي حلوة، لانه جلي علي. انه هذا السمك، شوفوا هون، شوفوا هون شو هاد، مخلل خس. شوفي شو هاد، ورجيني. هذا النوع هذاك هو. ايه هذا النوع هلا بدنا ناخذ كمان عليه، خلينا عليه بسرعة رامي. يلا دقيقة شوي خلينا نروح عليه. Sorry. المهم شوفوا هون هدول الشغلات اللي عم يتحركوا، شوفوا هون، بس ان شاء الله ما تبين على هذا، يعني اعكس على الضوء، على ما بعرف شو بدي احكي، بس يلا المهم. وين رامي هذا؟ هذا اسود ويمكن هذا، بس هذا يمكن هدول الشغلات. هذا جبنا منه مرة صح؟ هذا جبنا منه مرة، بس انا ما حبيته، انا بحب الريدس الجمبري اللي بيجي هيك صغير ناعم، مو صغير ناعم بس هيك قد الحبة، اللون زهر بصير لونه برتقاني تقريبا على الطبق. هذا بحبه انا. هذا صدف، هذا صدف كمان. هاي شايفتهم، طلع شلون شالوا. المهم ما بيخاف منه، بتخوف. ايه فهلا نحن اجينا لهون صراحة مشان كان في تحدي بدي اعمله، بس انا عجبني المحتوى بهذا المحل، يعني انا في انا هون في شغلات حلوة بحبها، فقلت بصور لكم معي، بما انه انا قلت لكم انه كل شيء بشوفه رح تشوفوه، فشوفوا تفرجوا. تعالوا نشوف هون شو في عندهم. بوظة، في عندهم هاي ال ice cream، ice cream، ice cream. في عندهم شغلات مثل هاي، شو هدول؟ هذا السوجو، مشروب السوجو مع النودلز. يمكن، ما بعرف. بس اللي بيتابعوا K-drama رح يعرفوا شو قصدي. هاي الشغلة اللي بياكلوها كل الصينيين وكل الكوريين بمسلسلاتهم، الأبطال بيقعدوا بيروحوا على محلات هيك بيقعدوا. اللحمة. هذا مو بيحب اللحمة، هذا مو بيحب اللحمة، فعم يحكي لي صرة لحمة، إنه صرة هيك يعني، ما بعرف إذا أنتم فهمتوا قصدي. ها؟ وين كنا؟ أنا كنت عم أحكي شغلة وأنت نسيتني. يلا، بس إنه يعني كل اللي بيتابعوا K-drama أو بيتابعوا المسلسلات الصينية والكورية واليابانية رح يعرفوا هذيك الأكل اللي أنا هلا من شوي ورجيتكم إياها. يمكن هاي البوظة، ما هاي بوظة، في بوظة مثل هاي بتجي بليلة أو حب، هاي درة، شو اسمها هي بالوطن العربي؟ يعني نحن بنقول لها بليلة، بس ما بعرف إذا هن بيقولوا لها بليلة ولا لا. المهم أنا علقت هون. شوفوا في عندهم شغلات هيك هيك. أنا ما عم بعرف، أنا ما عم بعرف شو بدي أشرح لكم الصراحة. أنا صانعة محتوى بس أنا ما بعرف شو بدي أشرح. هذا سمبوسك صح؟ سمبوسك الصيني والكوري. ما بعرف، بس المهم شوفوا هاي شاورما، شو شاورما صينية. ما بعرف شو هدول اصلا. هذا صدف، طلعوا صدف، بس يلا okay يلا. شوفوا شو مستر سلطة طبيت مية سمك، ريحته ما بعرف بتقتل. شوفوا ريحته مي. انا خايفة احط ايدي، انا حط ايدي هيك. قرب عليه، صور هيك، صور بعد شوي عني، بعد شوي، بعد شوي، بعد شوي. طلعوا اهلا شلون بيتحرك. اوه يلا روح. حدا يقول له، حدا يقول له يلاقينا الخلطة السرية. تعبت ايدي مي، ما بحب هي المي. هذا هو السمك نفسه، لا بس هذا كبير غيره. ما يا صور هون، ورجيهم هون. شوفوا هون في وحدة صينية، ما بعرف كورية، ما بعرف آسيوية، عم تطلع علينا على ردة فعلنا كيف نحن، انه نحن غريبين وهيك يعني cute. يلا بس هدول cute. ها هدول انا كنت خايفة منهم، بس شكله هداك اللي هونيك، صور هونيك شوي، شكله هداك اللي هونيك غير هذا اللي هون صح؟ شكله هداك ما بعرف، حسيته غير، حسيته من هداك اللي له قوارض هيك. المهم فهذا خلينا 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 نروح. ايه ما بعرف بس يلا. جيبي جيبي على يلا. شوفوا هون وصلنا على القسم اللي انا عرفت منه انه هذا المكان كوري، مو اي شيء ثاني، لانه شو لقيت؟ كيمتشي. شوفوا من كل الاشكال والموديلات والمحلات والماركات. فاذا انتم بدكم نجرب هدول القصص اكتبوا لي تحت بالتعليقات مشان نجربهم سوا. هي ما بعرف شو، بس يعني بس هذا انا حابة اجربه صراحة كثير، يعني حابة اجربه. فقولوا لي تمام، وروحوا اشتركوا بالقناة وبسرعة بسرعة بسرعة بسرعة، لانه ما بعرف شو راح يصير، بس انتم اشتركوا يعني. شوفوا هدول بتعرفوهم، وهدول وهدول، لا هي لا هي بس هي بيض مسلوق كأنيته. ما بعرف شو هاد ما بعرف شو هاد، بس انا هي عرفتها وهي عرفتها وهي عرفتها، واللي عرفها يكتب لي بالتعليقات. هاي احذر شو رامي شلون تنصنع، هاي بيحطوا فيها ما بعرف مثل فاصوليا، فاصوليا لونها موف او هيك شيء. شوفوا الجو، يعني جوي واجوائي مثل ما بيقولوا. كمية الشغلات العشوائية اللي عندهم رهيبة، كمية كلام العشوائي كمان رهيب. شو رامي؟ عم ورجيتهم اياها، اصلا عم اكثر شيء عندهم، اصلا اكثر شيء عندهم النودلز بكل الانواع والاشكال، حتى في عندهم اندومي، في عندهم شركة اندومي. تعالوا نشوف هذا المكان، تعالوا رامي نشوف من هون، تعالوا اورجيكم الشغلات الصغيرة هون ال cute، بس خلي العالم يمروا. شوف شوفوا بطيخ احمر قصده. شوفوا هذا علم كندا، كندا بلدي مستقبل ولدي. يلا المهم، ففي عندهم كتير بهارات صينية كورية يابانية، والعالم عم يطلعوا علي شايفين الشي غريب، يعني رايح وجاي عم يطلع علي هيك ويبتسم ما احلاهم. بس المهم في عندهم كل البهارات والشغلات اليابانية، وأنا ما كنت متوقعة، مو اليابانية، الآسيوية بشكل عام، أنا ما كنت متوقعة إنه ألاقي هيك مكان، مع إنه أنا قاعدة بكندا ولازم ألاقي هيك مكان، لأنه كندا بلد العالم اللي ما عندهم بلد صراحة. شو هاد؟ فيها هيك علبة، ها يمكن صوص أو هيك شيء، صوص للنودلز. الكاميرا شوي عم تروح وتجي، عم تغبش، بس هذا شكله للنودلز. تعالوا نشوف هون شو في عندهم. هاي كمان محاية رامي، هدول الشغلات شو مو محايات على فكرة. هاي الشغلات البطلة بالمسلسلات اليابانية، البطلة اللي هيك يعني مثل ما بيقولوا بالسعودية بالخليج بيقولوا سنعة، ها مو هيك بيقولوا بس هي البطلة السنعة اللي بتشرب من هدول الشغلات اللي بتبين انه انا cute ال pick me مرتو كيف. هي بتشرب من هيك قصص، بتكون هيك قاعدة برا انه قاعدة انه انا cute شوفوني وهيك يعني. شوفوا هذا المكان، شوفوا العالم والناس هون، كثير شغلات غريبة، والمحل كثير كبير، يعني أنا يمكن أطلع منه شي 10 فيديوهات أو أكثر ما بعرف، بس خليني أمرق. Thank you. شوفوا شوفوا، بس الكاميرا عم تغبش، دقيقة شوي خليكم معي. هلا هيك اشتغلت تمام تمام. في عندهم هدول المعلبات التونة، كل شي تونة. شوفوا في عندهم شغلات ما بعرف شو هدول، اللي فهمان شو عم يشوف يشرح لي أمانة. أنا ما عرفانة شو عم شوف صراحة. شو هاد؟ شو هاد؟ شكله أناناس وليمون، وهذا جوز الهند. لا هذا مبين على فكرة. شو هذا؟ خوخ؟ مشمش. مشمش. ما أنا ما بعرف ما بعرف اسمه. هذا مشمش، هذاك دراق. المهم هاي هدول الشغلات وهدول وهاد. عم تغبش الكاميرا ليش هيك؟ ضيق. هيك شوفوا، شوفوا هذا شو. لا تقلي هذا بعرفه، اصلا مكتوب بالصيني ما بعرف بالياباني، لا تقلي بعرفه لانه ما بتعرفه. شكله زيتون بس هو مو زيتون. يلا في عندهم هيك شغلات، في عندهم هيك شغلات. يلا شو في عندي شغلات. خدني على محل السناكات، الشغلات اللي بنحسن ناكل منهم وبناكل منهم فورا، يعني مو نجهزهم وناكل منهم. يلا خدني، انه هو جابني فهو اللي ياخذني، صح؟ شوفوا هذا القسم، هذا القسم يعني انتم رح تاكلوا منه وتخافوا اذا في لحم خنزير او شيء للمسلم يعني، تمام؟ اذا انت مسلم. دقيقة شوي بس خليني احكي لهم هاي القصة، انت عم توترني، عم توترني ها. المهم ف شو كنا نحن عم نحكي؟ المهم فاذا يعني انت مسلم فرح تخاف انه تاكل من هدول الشغلات وهيك، بس يعني اذا انت ديانتك بتسمح لك عادي بتاكل من هدول القصص فانت بدون خوف. بس انا ما راح اخاف هون لانه في عندهم كثير شغلات وفي عندهم كثير خيارات. يعني هذا اكيد ما حيكون فيه لحم خنزير او هيك شيء. وهذا كمان في عندهم شركات عالمية عندهم هون. هلا من شوي كنت عم صور برا، في عندهم شركات عالمية هلا مثل هي، شوفوا، لا بس هي الليمون عادي يعني انه ممكن تلاقوا. وهذا الخيار كمان انا بشوفه بال Walmart عادي، بس هيك هيك مثل هذا هيك، هذا شو بدي افهم منه؟ هذا ايش جاي؟ وهذا شو هذا بدي افهم منه؟ ولا هذا شو بدي افهم منه؟ ففي عندهم كثير شغلات غريبة، ماركات عالمية طلعوا، ماركات عالمية Lay's، يعني مين ما بيعرف Lay's؟ بالوسابي. شوفوا، ففي عندهم كثير شغلات غريبة. ويعني هلا انا بالنسبة لي هون تعرفت على الخيار وتعرفت على هذا الليمون، يعني مقبول. بس انه يعني هدول الشغلات شو هاد؟ ولا هذا شو؟ بالثوم. شوفوا بس شكله طيب. ها ثوم طيب. ايه شكله طيب ما بعرف. شوفوا في هذا الشيء كمان، انا ما عم بعرف اشرح لكم لانه انا ما عم بعرف شو عم شوف. المشاوي. هذا مشاوي عادي، فيران ما بعرف شو. مشاوي شغلات ما بعرف شو هن. في عندنا هذا الشيء، هذا بتحسيه حلو، بتحسوه يعني. شوفوا شوفوا يعني انا هذا ما بعرف شو هذا. بطاطا، بطاطا حلوة شكلها هاي. ليك صلي على النبي. لا والله بطاطا. هذا شو هذا؟ هذا فلفل اسود صح؟ انتوا عذبوا حالكم شوي، تمام، ودوروا وشوفوا هذا في شو. في عندنا هاي الشغلات كمان. يعني أنا اذا بدي اصور هون والله ما راح اطلع. طلعوا طلعوا شو اخي قدام منهم. اخي عقله صغير ما بقى يتحمل. المهم مع انه نحن مع انه نحن يعني كبار، ها، واعيين وفهمانين على اساس. بس ممكن حرام. شوفوا. المهم شوفوا. المهم في هاي كمان بطوط. اذا انتوا ما بتحبوا الخنزير، هاي بطوط. في شغلات تانية تحت، تعالوا شوفوا. في هذا الدبدوب ال cute، في هذا كمان، في هذا. انت شوفوا اخي قاعد عم يتنمر علي. انا هذا معلش بسمح لك تحكي لي انه انت هاد، بسمح لك انه تحكي لي انت هاد، بس شكلا حرام، ها، لانه هذا فيه جيلاتين. المهم في عندنا هدول الشغلات، هدول الشغلات، هدول الشغلات. نحن امتى رح نطلع من هذا المكان؟ ما حنطلع شكلنا. انا نوموني هون جد والله، نوموني هون. شو هاي؟ عم بحب هدول الفاكهة اللي بتجي مثل المانجا، المشمش، الخوخ، الدراق، هدول بحبهم، تمام؟ فبحس كثير طيب. وهاي كمان، وهاي ما بعرف شو هاي، اورجيكم. دقيقة شوي رامي، دقيقة شوي جايتك. تعالوا شوفوا هون كمان في هذا القسم. طلعوا. شوفي كيت كات. بس خليني اقرب الكاميرا لانه الكاميرا قد ما عم تشوف الوان، والله انا كاميرتي منيحة، بس قد ما عم تشوف الوان عم تضل هيك يعني. شوفي هيك كيت كات مزومه. بالماتشا. لا خليني اقرب عليها. ماتشا. دقيقة خليني اقرب عليها. شوفوا. اعطيني اياها، خليني اورجيها انا. شوفوا. شوفي في هذا كمان هذا بالبرتقال. بالبرتقال. هذول ما في منهم برات هذا المحل. شوفوا، وفي هذا كمان، بس هذا بتحسوه عادي يعني. ليه؟ مع انه هو غريب لونه بالبندق. وشكله، بس يعني عادي. وهذا بالفراولة، وهذا كمان ماتشا، صح؟ انت اخذته من هون صح؟ ايوه. وهي كمان ما بعرف شو، وهي كمان ما بعرف شو. في عندهم شغلات غريبة، انا هي ما بلاقيها. الشوكولاتة ولا طلعوا في عندهم كثير شغلات غريبة. شو هاي؟ لا ما بتنفتح، ما بتنفتح. شيل ايدك. تعالوا شوفوا هون كمان في عندهم هدول فواكه، في عندهم هدول فواكه. انا عم حاول هيك اتحسس كيف شو هاد شكله هيك. طلعوا شكله هيك لازم يكون، شكله هيك لازم، يمكن هيك مثل عنب. عنب. شكله مثل الدروبس او الكراميلا. ما بعرف اذا انتم بالوطن العربي هيك بتحكوا لهم، جيلي. بس نحن جيلي، يمكن جيلي. يمكن دروبس. لا جيلي. مكتوب جيلاتين. شوفوا بس عم يقولوا انه جيلاتين free، انه ما فيه جيلاتين. عنب. عنب عنب اخضر وعنب احمر. شوفوا عم يحاول يشرح لكم. شوفوا في هدول الشغلات كمان ما بعرف شو هي، انا ما عم الحقها. وهي كمان شوفوا. المهم يعني شغلات كتير حلوة، نحن ما عم نعرف شو هن، بس هن شغلات كتير حلوة يعني. في هدول انا امتى بدي اطلع من المحل رامي، امتى بدي اطلع من المحل؟ نوموني هون والله. شوفوا هاي بتشبه الفراولة بس مو فراولة. شوف هاي كمان، هاي لك انا بندورة، انت غبي. انا بندورة، شو مفتوحة ما هي بندورة. امشوا امشوا. في عندنا هدول الشغلات، شوفوا هدول الشغلات، شوفوا. وهي كمان في عندنا مشروبات، وهي عم تطلع علينا كل شوي. رايحة جاية تطلع علينا. تعالوا ندخل هذا القسم. شوفوا هدول قد ايه معبين عربانتهم، في شغلات يمكن كثير ماتشا. شو هي ماتشا؟ ما بدي اطلع بالعربانة مشان ما يقولوا طلعوا شلون، طلعوا شلون تطلع علينا. في عندهم هدول الشغلات طيبين ها؟ في شغلات انا عم بعرف شو هنن، بس انا عم انسى شو اسمهم. عرفت كيف؟ فانا ما عم بعرف اشرح. هذا انا فيديوهاتي يعني بمنتهى العشوائية، بنطلع بنصور خلص، okay okay، يعني شفنا بتشوفوا معنا، عرفتوا؟ يعني نحن اللي عم نشوفه بتشوفوه معنا. والمونتاج عندي كثير سهل، كثير سهل، ما بشيل منه شيء ابدا. شوفوا الريحة هون حلوة ها، بتشبه ريحة فانيليا، ريحة فانيليا ودراء هيك شيء. ليكي سيكارات. شوفوا شوفوا هاي، يا طلع هون رامي يا عن جد. تا تا انا يعني معلش معلش عادي okay، نحن ما لنا دخل، نحن ما لنا دخل. طلعوا هذا شو عامل بحاله. ديري اخي رامي شاله، طلعوا شاله، غطاله اياها مشان ما بتبين، لانه شو نحن مسلمين ما لازم نعمل هيك، صح؟ في عندنا هدول شو كان اسمها هي؟ انا بعرفها. شو كان اسمها؟ هذا يمكن والله خبز يا لك امشي امشي، ما بعرف شو اسمها. شوفوا الاوريو، اوريو بالهي شو دراق، ساعدني بالمصطلحات. إيه، دراق. دراق. وهذا يمكن نعناع ماتشا، ماتشا يمكن ماتشا. ماتشا. وهذا يمكن هذا تين، هذا اللي انا بعرف. هذول ما في منهم برا. هذا تين، لا تقول لا تقول لي شو هو. هدول الشغلات هدول شمسية شمسية. هدول بيشبهوا هدول اللي هلا من شوي ورجيتكم اياهم بالبرادات وقلت لكم عرفوهم، بما انكم انتم بتتابعوا اليابانيين وبتحبوا الثقافة اليابانية لازم يعرفوهم. وهدول شكلهم يعني شكلهم نفس الشيء، نفس النوع. انتم احزروا النوع بالتعليقات. في هدول الشغلات هي بتشبه اولكر التركية ما، بس هي غير، هي اللي عندنا هي شركتهم الخاصة. طلع والله انا فكرتها فار، يعني بعيد فكرته فار محمص مشوي محطوط له هيك بهارات وشاوينه، بس يعني لا مو فار، ما دخلوا بالفار ابدا. وهدول مكسيكيين شكلهم عم طلعوا عليه. في عندهم قهوة هون، في عندهم قهوة، ريحة القهوة عندهم يمكن سودا، هيك شغلات. وهذا السوجو، السوجو اللي ما بيعرفه والله هو متابع ال K-drama ابدا. وهذا كمان، هذا بالماتشا، هذول العيدان، عيدان هيك بسكوت بيجي مغطس بالماتشا. تمام تمام. هاي كمان الجدة هي عم تعمل لهم هدول الشغلات اللي خليني اورجيكم اياها. شوفوا شلون. وهذا بالبيض. انت شي مرة دقت شيبس بالبيض؟ بتحب تدوق؟ جرب. انا البيض لحاله لحاله ما باكل. لا حتى في عندهم شغلات هيك يعني تبعوت بنات cute، هيك شغلات صبايا ومنظفات للجسم، يمكن شامبويات، انا ما عم بعرف، عم استكشف معاكم والله صراحة. يعني أنا شو هدول؟ شو شوفوا بعد شوي خليني نصور من اول. شوفوا شوفوا، انا رموني هون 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 بهي الارض، تمام؟ رموني هون وسكروا علي المحل. والله. شوفوا هدول، في هون ريحة، ريحة حلوة، ريحة كتير حلوة. شوفوا هدول شغلات للبنات. أنا خايفة أقول أسامي وبعدين بقول لا غلط. هدول شغلات للبنات خاصة. وفي هون شو كمان، شو كمان بدي أورجيكم هلا. هدول الشغلات، يمكن هذا شوفوا رح تعرفوه، كريم foundation، تمام. هذا كمان يمكن شكله نفس الشيء. هون في شغلات يمكن للجسم، للشعر، والله أنا ما عم بعرف لأنه شوفوا ما عم ينكتب. شوفوا أحلاهم، هذا بالحليب، ريحة هون بجنن. شوفوا هدول الشغلات للبيت، للبيت تحطوهم بالحمام، يمكن بالصالون إذا بدكم، بالمطبخ إذا بدكم، وين ما بدكم تحطوها. شم ريحتها، هي ريحتها، هي ريحتها ما بعرف كيف، ريحتها بتشبه سوريا. والله بتذكرني بأيام سوريا، ما بعرف ليش ريحتها بتجنن. أخي قاعد عم يشم هونيك. بتشبه دواء بيرسي صح؟ أنا عم بقول ريحتها بتشبه سوريا، قلت لك أنت ما صدقت. شو هذا؟ noodles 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 noodles. خلاص. شوفوا هذا كل شيء نودلز، كل شيء نودلز مفرغ، نودلز معلب، نودلز بكل أشكاله وأنواعه. شوفوا هون كمان هذا القسم قد ايه بيحبوا النودلز، شكلهم ما بيطبخوا، امهم ما بتطبخ لهم بالبيت. هاي ما احلاها، امهم ما بتطبخ لهم، طلعوا هون فخمة. هاي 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 هدول النودلز، كأنيتها علبة هدايا. اسمع، نودلز رمضاني، شوف عليها هذا قمر وعليها هذا هلال وعليها نجوم. انت قطعت الطريق، خلي العالم تعدي. يلا خلينا نطلع من هون لانه المكان ضيق شوي والعالم بدها تعدي، واخي حاطط العربانه بالعرض هيك انه شكله عم يقول لهم ممنوع عم نصور. هون اجينا نحن هلا من شوي. هذا شوفوا هذا كثير كثير هيك بتحسوه cute. وهذا شو اسمه هذا؟ مين بيعرف هاد؟ مين بيعرف هاد؟ هذا شكله هاد نفسه صح؟ اللي بتعرف اسمه، بعرفكم بنات، بعرفكم انتم ليل نهار قاعدين على هالمسلسلات الكورية مثل حكايتي يعني. فاللي بتعرف شو اسمه هاد تروح فورا عم بتعرف. جيبي من هاد جربي حد. هلا بنروح نشوف شو بدنا نجرب، بس ما حصور لكم هون، رح روح واشتري ونقي كم شغله ونجربها بالبيت، تمام؟ بس ما حصور لكم شو رح اجيب، فانتم ادخلوا على قناتي واشتركوا بالقناه. وشو كمان رامي؟ وحطوا لايكات للفيديوهات وتابعوا الفيديوهات القديمه لانه في فيديوهات كثير رح تطلع كثير نار، بس انتم ما عم تحمسوني ابدا انه نار وشرار. نار وشرار. شوفوا هديك، شوفوا هديك، شوفوا هديك، ما احلاها. المهم فالفيديوهات رح تكون كثير يعني رهيبه. thank you. فالفيديوهات كثير رح تكون رهيبه، بس انتم ما يعني ما عم تخلوني انه اتحمس واعمل فيديوهات كثير رهيبه. حمسوها، حمسوها. فحمسوني. روحوا اشتركوا بالقناة. وهذا الشاب عم يطلع علي ويبتسم، شوف هذا الشاب عم يطلع علي ويبتسم رامي. المهم هذا الشاب اللي قاعد هونيك العامل عم يطلع علي ويبتسم. المهم انتم شو بتعملوا هلا؟ مثل الشاطرين بتروحوا بتشتركوا بالقناة لانكم شاطرين يعني. طبعا انا ما عم اغصبكم ابدا، ها ابدا ما عم اغصبكم، ففورا روحوا اشتركوا بالقناة لانكم شاطرين، وحطوا لي لايكات لكل الفيديوهات وتابعوا كل الفيديوهات، لانه يعني انا واثقه بحالي بستاهل، بس ليش ما حدا عم يتابعني؟ المهم روحوا انتم هلا يلا اعملوا هدول كل الحبشكلات. الا رامي ما عم يشتركوا الا. هلا وصلنا لنهاية الفيديو، لاني بحبكم جيت جبتكم لهون. شوفوا قد ايه بحبكم انا. هاي الورد اليابانية السوسوكتشي مدري شو اسمها، انا مخترع اسماء من عندي طبعا يعني هي ما هيك اسمها، ما بعرف شو اسمها، بس انه يعني هي هيك gift for you. okay okay يلا بحبكم، تابعوني واشتركوا بالقناة واعملوا الحبشكلات هاي كلياتها هيك كلياتها. شوفوا هاي الشجرة يا عيب شو ما بعرف ليش هيك عاملة جد شجر بزر. الشجرة في شغلات مو حلوة فيها، طلعوا طلع عين صح؟ شجرة غزلة النية راحت لبعيد جد. المهم اسيبكم من هذول المواضيع. المهم اشتركوا بالقناة، روحوا فورا اشتركوا بالقناة.